يا قلبي. قويها نبيلة يا واحد، قويها سامر يا اثنين، قويها الله يخليكم هالعيلة، قويها ويحميكم من العين. حبيبة قلبي، صباح النور، صباح الورد، صباح الفل. جيت للدار الكبيرة اللي هي اليوتيوب، اللي هي كانت البداية مع الناس الزوينين اللي شجعوني في الاول ودعموني في الاول وعرفوني في الاول قبل ما نمشي الانستغرام. دابا انا مشيت تحولت الانستغرام، نتوما الناس ديال اليوتيوب راه وقيلا كاع ما عارفين، كتصحبوني اختفيت. الناس ديال الانستغرام اللي غيشوفوني في هذا الفيديو في اليوتيوب، نتوما راكم معايا كل نهار. الناس ديال اليوتيوب راه وقيلا نساوني. المهم معكم اختي صامبيلا، اويلي اختي كي دايرين؟ توحشتكم بزاف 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 بزاف. رجعت اليوتيوب طلب، ولكن شوفوا هذا الفيديو ما كنتش معول عليه حيت غيبان لكم من التصوير واقف، لانه درت هذه المقدمة ولصقتها مع ستوريات ديال البارح. حتى البارح عاد قررت غادي ن partager شي حاجة مع الناس ديال اليوتيوب، فلذلك غادي يبان لكم التصوير واقف. سمحوا لي ما معولاش على فيديو في يوتيوب، ولكن ان شاء الله الا رحبتوا بينا وشجعتونا غنرجعوا. المهم جيت برجليا باش غنبدا نحط انا داكشي للناس ديالي هنا في اليوتيوب، حيت كاينين بعض القنوات الله يهديهم كيهزوا من ستوريات وكيلصقوا شي في شي وكيلعبوا بالعناوين وكيخليو الناس ما كيفهمونيش اصلا علاش كنت كنهضر. وهادشي اللي كيفقصني، كتلقاي العنوان في الشرق والفيديو في الغرب، وكتلقايهم دايرين ال miniature هازين من شي فيديو كوميدي جالسة دايرة ولا دايرة هو راه ما عنده حتى علاقة بال contenu ديال الفيديو. فلذلك غادي نبدا ن partager معكم انا نيشان، ولا شجعتوني وبغيتو هادشي كتبوا لي في التعاليق. ايوا لاله راه صامبيلا حامله، وجيت نفرح مع الناس ديال اليوتيوب الغزالين الفني، الناس اللي كيدعموا. ايوا الحمد لله يا ربي رزقنا واحد الكريشه اخرى، نتمنى يا ربي تجي على خير، ويا ربي ترزق البنات اللي كيتسناو. يا سيدي يا ربي الحنين، دائما كندعي مع البنات اللي كيتسناو يفك حزامكم في هاد العواشر. اول فيديو ديال الرجعة غادي نشارك معكم التحضيرات ديال حفل جنس المولود، اشنو عندنا واش بنيه ولا وليد. صراحة انا ما عنديش مشكل، راكم عارفين عندي جاد وعندي جودي، يعني عندي بنيه وعندي وليد، غنفرح ليهم بجوج. علاش؟ حيت لا جات بنتي غيولي عندها اختها، ولا جا وليد ولدي غيولي عنده خوه، وبجوجهم يا ربي غير الفكاكه على خير، ويا ربي غير الصورة الكاملة والصحيحه، ويا ربي تفك حزام اللي كيتسنى وليدات. يا سيدي يا ربي الحنين، غنبقى ندعي معكم، ونهار غنكون غنولد غادي ندير دعوه جماعية يفرح اي وحده محتاجه تشوف وليدها ولا بنيتها تحت من يديها. يا سيدي ربي الحنين. هذا الفيديو غنشارك معكم التحضيرات، غنشارك معكم اختي دوك الاجواء. عرفتي نسيت على هاد الاجواء، مع انه راه والده جوج، ولكن عرفتي ملي كتجلسي 7 سنين 8 سنين بحال داك الشيء كيولي جديد. قلت لكم شجعونا باش نبداو نديروا لايفات هنا، وباش نبدا نشارك معكم كلشي هنا، تحضيرات الولادة وداكشي ديال ال baby shower، واخا داكشي راه نسيت عليه، والسبوع والاجواء في امريكا، وان شاء الله الولادة ضروري غنشارك معكم. المهم بغينا كلمات زوينين، الله يسهل على الجميع، وخليكم مع الفيديو. يا بنات يا بنات اللي ما خلفش بنات ما شبعش من حلو التواضع. قلت لي انا متواضعة. سامر كثير عجب، سامر كثير عجبه الشعر. لا والله بتعرف شو، انه يعني ما I don't promote myself as I do here، لانه سالها على الشعر قالت له يعني انه ماشي الحال، بس طلع انه لا مو ماشي الحال، طلع انه انت فنانة حبيبتي. لا عن جد، ولسه رح لسه داك الشغل حلو. اللي عملت لك اياها احلى من الشعر الطويل كان. فنانة يديرها كيما clean simple classic look. والله وسيم بده يدير باله هلا، عنده منافسه. والله وسيم. هالعيلة قويها ويحرسكم من العين. يا عمري يا نور. انا اختهم، ها انا اختهم. يا عمري انت يا نور، يا عمري. كمان اسمها نور. كتهضر مع حماتي. انا يا اختي خارجين، شوف شوف هازه اختي كسوتي، غيصمك امي البرد وغنمرض لانه البرد، وحنا دايرينها outdoor ناري الكواليس راه ما يمكنش، والسما قليله البرد، والديكورات دايرينهم، دايرة décoration في ال parc ديال ال compound، يعني في ال compound فين حنا كاينين، وكي خصنا نمشي والكسوة غتوسخ. ايوا اختي باقا دقائق. Oh my God، يلا غنشوف ال décoration. مشاو مالين ال décoration. Wow wow داكشي واحد.